اهلا بيكم حبايب بنليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنقول كلمتين كده ظراف لطاف في موضوع السينكوب. فعندنا حاله هنا كالهيد بتاع السؤال: a patient had a syncopal attack at home. جاله syncopal attack, he wakes up after few minutes. العيان ده في مجموعه صفات معينه هنضيفها ونشوف دي تخلينا نفكر في أي اتجاه. يعني مثلا اول احتمال العيان قال لك he suddenly regained his conscience، بقى فول ريكفري، يعني هو يعني في لحظات جاله سينكوبال اتاك وبعدها فاق بعد فيو مينتس، فول ريكفري زي الفل، مفيش اي يعني فاق كله تمام. في الحاله دي لازم نفكر في ايه؟ يلا ثواني كده ايه وقولوها. لازم نفكر في كاردياك سينكوب، اللي هي مثلا زي حالات ايه؟ الاورتيك ستينوزس والاريثميا والهارت فيلير. في حالات لما بيبقى فيها لو كارديك اوتبوت جامد زي الاورتيك ستينوزس او سيفير هارت فيلير، البني ادم لو عمل اي اكزيرشن البلاد الكارديك اوتبوت ما بيبقاش اناف ولا سفيشنت للبودي، لان انا عامل شويه مجهود فيعمل شويه تبص تلاقي ممكن ايه يدخل في سينكوبال اتاك مفاجاه. بالذات الاريثميا كمان فيها فاكتور، لو هي تاكيكارديا سريعه بيقل الدايستوليك تايم قوي، مفيش وقت القلب يملى فبيقل الكارديك اوتبوت. ولو حتى براديكارديا شديده برضو ممكن ايه تعمل تاثير برضو، ولكن التاكيكارديا السريعه اعنف يمكن اكتر لان بتقلل الدايستوليك تايم للقلب بيملى فيه. فعامة يوم ما يجي لي عيان بيجاله سينكوبال اتاك وسادنلي ريجيند الكونشنسنس او الوعي بتاعه with full recovery بعدها بدقائق وخلاص كله، دي غالبا تمشي مع الكاردياك ايه؟ سينكوب. ده بالمقارنة بمين بقى؟ عيان تاني remained disoriented for an hour or two on regaining his consciousness. يعني قعد ساعة ساعتين disoriented، ما جالوش فول ريكفري بعدها على طول كده. التاني الكاردياك بيكون استريح وقت السينكوب دي فبيبقى الكاردياك اوتبوت كافي، او الاريثميا وقفت بتبقى كتير منها ايه ترانزيانت وقفت والجسم رجع تاني، الكاردياك اوتبوت بقى كافي للبودي فبيرجع كومبليتلي اوكي من حيث الوعي يعني. لكن في حالة تانية بيريمين ديس اورينتد العيان لمدة 1 or 2 hours. دي تخلينا افكر في ايه لما يحصل كده؟ خلينا افكر في سيجرز. يعني يوم ما عيان يجي لي في العيادة ويقول لي انا بيجي لي سينكوبال اتاك وبعدها اقعد مدة طويلة ساعة ساعتين ديس اورينتد، هي الفكرة في السيجرز لما تشوفوا في النيورولوجي عندنا في الابيليبسي هنلاقي الالكتريكال اكتيفيتي في البرين بتبقى ايه؟ بتبدا في فوكس غالبا وتسيطر على البرين. البرين بيحاول يحمي نفسه من الاكسسيف ستيميوليشن بانه يعلي الانهبيتوري امبلسز جوه الخلايا او فايه اللي بيحصل لما الابيليبتيك فيت خلاص تهبط وتقف وتبطل ارسال اشارات كهربيه؟ البرين سيلز مليانه انهبيتوري ميدياتورز كانت بتحاول تنهبت الايه الالكتريكال اكتيفيتي العاليه دي، فده بيديله الانهبيتوري ميدياتورز دي في البرين تخليه ديس اورينتد، حاجه انهبيتوري بقى ديس اورينتد فور ان اور اور تو بعد ايه ما يرجع الوعي. يبقى في واحد بعد ما يرجع الوعي رجع تماما فاكر كل حاجه ما عندوش اي مشكله، دي غالبا الكاردياك سينكوب. التاني قعد ديس اورينتد ساعه ساعتين، دي غالبا الايه السيجرز. طيب العيان بقى لو فقد الوعي وايه اللوس اوف كونشس واز، ما قالكش انه صادن كده بيجي له، بيقول لك ده بيجي لي جراديوال ومعاها شويه شيكينج وسويتنج وبالبيتيشنز ونوزيا. ده مش صادن بقى كده، ده بيجي له ايه جراديوال. الاتاكس دي بتجي له ايه بالتدريجيه، بيبدا يدروخ ومعاها سويتنج ومعاها بالبيتيشنز ونوزيا ويبدا يرعش والسينكوب بتجيله بس بتيجي جراديوال مش مفاجاه، مش سريعه. الجراديوال سينكوب دي اللي هي معاها الاعراض دي تخليني افكر في ايه ميتابوليك بروبلم. حاجه بقى من حاجات مثلا ايه هايبوجلايسيميا، مثلا بياخد انسولين وبيجي له هايبوجلايسيميا، او اتاكس اوف هايبوجلايسيميا بتحصل مع امراض اخرى كثيره زي انسولينوما على سبيل المثال بتفرز انسولين.
ونشوف الجي اي تي للفوارق ايه ما بينهم عندنا. فالفكره العامه ان هو يوم ما عيان، يعني هي دي حته مهمه جدا، جات له الاتاك وبعدها فاق على طول وواعي تماما ومفيش اي، مش ديس اورينتد، دي غالبا الكاردياك سينكوب. ريح شويه، الكاردياك اوتبوت بقى كافي للتيشوز، خلاص قام مكفي وزياده للاكسجين نيدز بتاعه البودي، رجع له الوعي كامل. قعد ديس اورينتد ساعه ساعتين، دي غالبا او احتمال سيجر او ابيليبتيك فيت لايا كان سببها. لو العيان بتجيله مش مفاجاه، بتجيله بالجراديوال السينكوبال دي قبلها في اعراض كده وبينها سويتنج وشيكينج تريمورز بالبيتيشن زوزيا، افكر في ميتابوليك بروبلم زي اشهرهم الهايبو جلايسيميا. لو العيان جاله بيجيبه السينكوبال اتاك وبقيس له الضغط، بيتقاس له الضغط لقينا 12 بوينت رايز في البلس، بيحصل له تاكيكارديا بعدها، ولما جيت اقيس له لقيته 20 بوينت دروب في السيستوليك بريشر لما جه كان راقد وخليته يقف. يعني العيان اخليه راقد واقيس له الضغط وبعد كده اخليه يقف واقيس الضغط تاني، لقينا حصل له تاكيكارديا بسيطه ونقص سيجنيفيكانت في السيستوليك بلاد بريشر. الموست لايكلي دايجنوزس في الحاله دي اللي هي انا غششتها لكم، يعني اللي هي اورثوستاتيك هايبوتنشن. كونديشن تانية خالص، يوم ما الاقيها مش هلاقيها في الحالات التانية، يعني سواء كاردياك سينكوب، سواء كانت سيجر، سواء كان ميتابوليك بروبلم، مش هتخليه وهو قاعد عندي في العياده بيشتكي لي ان انا اجي اقيس له الضغط الاقيه وهو راقد وهو واقف في سيجنيفيكانت ديفرنس، بيقل قوي الضغط السيستوليك لما يقف العيان. فدي غالبا اورثوستاتيك هايبوتنشن. وهنا بتخليني دايما اول ما تحصل افكر في الميكانيزم بتاعها. ممكن تبقى هايبوفوليميا، بياخد دايوريتكس كتير. هو اللي بيحصل انا لما اجي اقوم اقف فجاه بيحصل بولينج للبلد لللور ليمب، وريفلكسلي النيرفس سيستم الاوتونوميك يعمل سيفير فينو كونستريكشن، يرجع البلد فلو كافي للهارت والبرين، فما يحصليش حاجه لما اجي اقف فجاه. لكن لو في هايبوفوليميا مش هيبقى حتى الكميه اللي هتنزل دي هتبقى سيجنيفيكانت انف، لان كل الفوليوم قليل، بدرجه حتى الفينو كونستريكشن مش هيبقى كافي انه يبوش حاجه، لان في هايبوفوليميا اوريدي جامده، فهيقل الفلو للبرين بدرجه ان هو كل ما اجي اقوم او يقوم العيان يجي له زي سينكوبال اتاك او دوخه شديده على حسب وصف العيان. في دراجز بتبلوك الاوتونوميك ريسبونس السريع اللي هو انستنت فينو كونستريكشن عشان يرجع لي الفلو تاني للهارت والبرين. في اوتونوميك نيوروباثي زي حالات الديابيتس ميليتس معاه اوتونوميك نيوروباثي، تبص تلاقي مانع الريفلكس السريع جدا ده، فتبص تلاقي هذا العيان بيجي له اورثوستاتيك هايبوتنشن من اوتونوميك نيوروباثي، من هايبوفوليميا، من دراجز. فيبقى انا عندي باختصار شديد الحاله اللي هي كانت، لو افكركم بيها، الكاردياك اللي هي كانت بتجيله ويرجع له الوعي، السينكوبال اتاك او الدوخه حسب الوصف، ويرجع له الوعي كامل، دي غالبا كاردياك سينكوب. الحاله اللي هي بيفضل عن ديس اورينتد 1 or 2 hours، دي غالبا السيجر. الحاله اللي هو كان فيها بتبقى جراديوال الدوخه مش مفاجاه، ومعاه سويتنج وبالبيتيشنز ونوزيا وتريمورز، دي ميتابوليك زي الهايبو جلايسيميا. الحاله اللي بيجي له دوخه ومعاها اورثوستاتيك هايبوتنشن، دي افكر في اوتونوميك نيوروباثي، اللي اسبابها شفناها متعدده كما راينا. راجعوا هذا الفيديو، وقبل ما اترككم بس افكركم سريعا ان عندنا في midler.us موجوده متاحه لتسهيل رؤيه اليوتيوب فيديوز، وان شاء الله قريبا يمكن نحط الفيديوهات كامله من غير اعلانات خالص كمان عشان تبقى سلسه على الناس. فتابعونا عليها. الPDF فايلز موجوده فيها، تقدروا تدوسوا البتاعه دي وتدخلوا تقتنوا اي PDF فايل عايزينه، موجودين كلهم للناس اللي عاوزاها تقراها وتتابع، سواء بقى الاطلس او الديفرنشال دايجنوز ثيرابيوتكس الى اخره. وبالنسبه للناس اللي السبسكريبشن ما بيفيدش كتير لوحده، لانه ما بيديش الحق غير الشخص يعمل تعليق. اللي محتاج يشوف الفيديوهات بانتظام وتجيله كل حاجه جديده بننزلها،
لازم يدخل على الجرس ده اللي جنب كلمه سبسكرايب لو انا مشترك، وادوس عليه هيطلع لي 3 اوبشنز، اختار الاوبشن اللي هو الايه اللي لازم ده يبقى لونه بلاك وفيه شرطتين كده. هو ده الوضع الوحيد اللي يسمح ان النوتيفيكيشنز تيجي للشخص، ان مش مجرد السبسكرايب، لازم يبقى الجرس ده لونه بلاك وحواليه شرطتين، هو اللي ده اللي يضمن ايه للناس ان هي تقدر ايه يجي لها النوتيفيكيشنز بانتظام اذا كانوا ايه انترستد. وهد عامل لكم لينك البي دي اف فايلز موجوده، هتبقى تحت في البوكس اللي تحت الفيديو باذن الله للي يحب ايه يقتنيها. شكرا جزيلا والى اللقاء، باي باي.